لا سينتور جوزيفين خدمة تمشطوط كون زمان ما تخمم تمقروحانت ان شاء الله تينا كون يعجبن قيمم بدات تفهم لي زيتاب ام كي تخدمن سي تري فاسيل ا رياليزي لا سينتور جوزيفين. ابقوا معي. وانا الطاووس، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم عند الطاووس. اليوم نديرو الحزام ساهل بالمكرمين، بالخيط المكرمين واسمو البوان جوزيفين. غنخدم مساكين الخيط جوزيفين اسمو نخدم لا سينتور تمشطوط كنوا خدمة ستة مقرات كاين الموديل كان ونزقنا كلوي سمغرمت. اليوم نعطيكم اون سينتور بيتي فورما وانتوما ديروها كبيره. هذه الطفله كداك 3 ans 4 سنين 5 سنين حتى 6 سنين. عندنا 3 تاع الخيوط من كل لون. عندنا اسود، عندنا زوج تاع لو نوار، جوج لو روز، روج لو بلون، يعني 6 الخيوط فالكان وردي شبحان. كل صفه كل خدمه ماشي تبغى ان كنتي تخدم هكا الموديل كان وانتي تسكنا باين ساهلين مليح مليح. يمكن ودنا كل وساونا كي غنتسجى الا قنج 50 سنتيمتر ابي بري مي بيسك تاخشي طمشطح نزنو نخدم على 50 سنتيمتر اسجى ابي بري 20 سنتيمتر. نخلي هنا 20 سنتيمتر بيسك الطفله صغيره. نحكم هكذا باك نبدا الخدمه تجي لي سهله. نديرو شبحان غنخدم لاكاش شوفال. une méthode très facile à faire هكا. ندم دو فيل نحكمو زوج الخيوط هكذا. هذا نبدا من الفوق وهذا الاخر كي نقطع لا سينتور نحكم هكذا. نحسب هكذا بيبري هنا نخلي 20 سنتيمتر ولا كبيره خلو 50 سنتيمتر. رجع هكا 50 هكا 20 سنتيمتر. نحكم هكذا ونحكم هذا هكذا هكا. ومن بعد نحكم هذا هكا ومن بعد ندور هكا سيكي خير هكا ونديرو هكا. كوت لاكات شوفال ني قردون غنتفكا ندور سهل ندور كانت ندوره هكا سين. ومن بعد تزيد نشكشم داخله كيوا نطوف بعد وكي قلان داكي ازيد نجبدك. ومن بعد وكي نصار هكا هكا. ومن بعد الزايد داكي ثاني نقزم هذا الزايد نقطعو هذا بعد نلصق وهذا نلصقو فوالا فوق هكا. فوالا بعدا نضيف لي بانك نحكمو هكذا لي بانك. فوالا كنسقمتو على الخيوط مليح. فوالا نحكم 3 من اليد اليمنى و3 من الجهه اليسرى هكا. ندير 6
هذا تاع اليمنى ندير هكذا الحق 6 هكا فوالا، ومن بعد 3 وكي هذو تاع التحت هكا، هذو تاع التحت يطلع هكذا من الفوق، ومن بعد نحكم هذا هكذا يدخل منا جوزيفين. هكا نخدم 6 درنا 6، ومن بعد الخيط هذا يطلع على هذو هكا هكا، ومن بعد هذو يطلعوا هكذا يجوا منا هكا، ومن بعد يدخل لهنا نحكم هذا يجي لهنا فوالا. الفاصون ابري نوري لكم الشيما، تتبعوا الشيما باك تجيكم شابه. هذه اسمها جوزيفين. بعد جوزيفين كتزيد نسالي شي طحال من داكي، بعد تنلي عمن تبض خالك عارفه طفى داك. هاد نعاود نخدم هكا 6 هكا هكا 6، ومن بعد وليما يسهل كديالي هاك هنيه، وهاديك شمله يدخل منا، هذا يدخل منا، ومن بعد يجوز لهنا نحكم هكذا. هاتا ومن بعد نسقموها، من بعد نطلعها هنا نخلي جوج، شحال خليت هنا زوج، نخلي زوج تطلع حتى لهنا. فوالا نسالك كاين جوزيفين كي سميت تحفظها شحال طبعا قوما تحفظها ديفيسيلمون في اللايوت، راح نقدر نحفظها كني لا سور بلونش تحفظيش قوما تكشف برناديت اللي تحفظون قوما تكشف تقروي في اللايوت لا ستاجير قاريه ديالنا دميث الصبر على السلام، الصبر على السلام مليح مليح بحمايا نتا تيحفظون تروحي يسلع قسلع قلت تبعي تتند معليش تستعوضوا اما خدمت جوزيفين نبقى جوزيفين واش درتي فيا اتي تسالي غامي داكي ادو على غروان. هذا ندعوضها نتفكها هكا 6 هكا، بعد ندمو كوكسال هذيك الشمسيه هكا، ومن بعد هادي فاضه ديك شموع سودا هيكي ديك شوا غادي نطف ديك شمله داكي نقبلو ضادي وين كان الاصبع تاعي كذا يدخل لهنا جوزيفين هاتاه تنسقان نخدم هكا 2 دوا
داي تنخدم فورك. درتي لاقبلاط تيه. غادي نعاود نطيب هكا. بعد العمل يتكرر. ها عندنا ثلاثة منا نحكم هكذا هادو هكذا، ندير نحكم هكذا، ندير هكذا 6 هكذا هكذا، ومن بعد هذا يروح لفوق يدخل منا، نجبد منا هادو نخدم، ومن بعد نحكم هذا تاع الوسط يدخل لهنا. ندير لكم الشيما تبعوه. فوالا فوالا. هذا نقيس، نزيد شويه، بعد نحكم هادو، نحكم هكذا، نقيس جوج هكذا، ومن بعد نحكم هذا نحكمو هكذا، ومن بعد ندير القردود ولا باكيت شيفال. 1 جوج 3. بدينا درنا 3 نقضاو 3 ومن بعد التخو هذا او التخو هذا يدخل الخيط هذا داخل هكذا، ومن بعد نجبد هذا من التحت. فوالا هذا نقطعه، ومنها كذلك نقطع هذا، بعد نحكم البريكي وهذا باك ما يحالش. هذا جات سهلة. ومن بعد نحكم، ندير الطفيرة جوج هكا، الطفيرة تاع 3 زوج بعد ولا نو جو بونس شنو هكا. نو نحكم هكذا
فوالا تبداو ما تخدموا من بعد تسنت لي زيدي. جات لي اليدين ماشي هكذا كني ندير لها، جات لي الفكره. فوالا جو بونس ندير لها العقاش، نقدر ندير بعد العقاش. لقيت العقاش، نبونس ندير خا العقاش. فوالا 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 مثلا نخدموها كو تشوفالني ني غاقلدو ندوا مثلا كي تخدمن وليم لي فيل ما لو فيل كاين واش بحال هكا، ومن بعد نبداو ندور ولا ومن بعد هكا بعد نشكشم الفيل ني داخل، بعد مي تنجبد بعد نقزم سفلية كي نصريت هنا نقزم واكي نقزم واكي، من بعد تنقزم تنصب. عندنا هادو الخيوط، من بعد حكمنا الخيط هذا، من بعد ندوروه، من بعد الخيط هذاك اللي يبقى يدخل داخل هذا الفيد هذا، من بعد نجبدوه، من بعد هذا نحرقوه بالبريكي وهذا نقطعوه يخرج هكذا، من بعد نقطعوه كي نقطعوه نحرقوه بالبريكي. فوالا لي زيتاب، بعد ندير لكم لا فوطو باك يبقى لكم. دركا هذه جوزيفين ولا اسمو نو شينوا نير جوزيفين. فوالا هايك هذه ذاكي الواكي، ذاك افيك دو فيل، ذاك افيك 3 فيل 3 فيل 3 فيل كي انا لو نوارني نلقاه، بعد نسقم ياكل الجفاف شبه. فوالا نبداو نديروها بربعة بخمسة بستة كي دوبل اون دوبل تجي عريضة بزاف، ما تخمم تدوبلي ما ادس زعما ما تخمم كي لا سينتور هكا افيك لو فيل ارجونتي دوري تصفى تشبه بور لي روب كابيلان كنا البوزكان تصفى دان الموديل اللي كيشبه وني معنا تخدم لي روب بوزكان روب كابيل بور لي روب بوزكان. فوالا هكا، ومن بعد هكا
ومن بعد ونديني ندخل لي فوطو كتوالي سميس تندخل معاهم دوك لي زيطاب هكي. ومن بعد شاك بعد نخدم الحاجه غتحفظ من البوان ويانا تحفظهم يسميس لو بوان يسميس. كي نديرو البوان ان شاء الله كي نديرو تتعلموا لو بوان هذاك واسمو كي هذا البوان هذا دابا هو جوزيفين، وهذا القردون موالفه نقولو قردون ولا الاخر ما هو اسمه هكذا هذا لاليغاتور يسميس. ندينا ان شاء الله هذا كني عجبني تورا ونتفوطير ادو على غربه نتكملم لي فيديوني ندينا ان شاء الله تينا كني عجباني ترى سنتوني كي تيد نخدم انا تاع جوزيفين الصداق السلامي تهني تابعن مي زابوني يوكد لي زامينينو فيسبوك لي زامينينو انستغرام اسنت صداق السلام هذا حمايان سيتي صوري اطاسي كلاني تابع ندينا غنوم في تشبح بوفود بارطاجيهم في لي فيديو نينو ان شاء الله ناخذ معاكم يعجبن وسنه كنداوي المكرامين خاطرش تقولها بليك المكرامين يتحملمش والمد نخدم الحاجه تحب نستحفظها لو بوين ام كي تخدمن او نتفكر دي فوطو دي زاستوس نتاع تحفظهم في لي بوين تيسني ما تخمم في لي بوين تحفظهم يسمعوا نسن لي بوينين وندينا في ملي تكون تسنيض ان شاء الله ما يبغى وحنين جا كنت دي لهنا للامان. مع السلامه.